السلام عليكم الإخوان المشاركين، كنشكركم وكنشكروا الأساتذة ديالنا السي ناصر والأستاذة حبيبة على التوضيحات كاملة، وكنشكروا مؤسسة دار الفلاح اللي تاحت لنا الفرصة هذه إن شاء الله الرحمن الرحيم. الأخ معكم إسماعيل بن ملال، وأنا ما يعني خارج النطاق ديال الفلاحة، ولكن الحمد لله بغيت نحب سميتها، نحب الفلاحة. أنا تندير التجارة ولكن تنحب الفلاحة وداك الشيء، وعندي واحد الأرض إن شاء الله الرحمن الرحيم، والحمد لله خدينا تجربة وخدينا معكم واحد التكوين زوين، الله يجزيكم بخير. وكنشكركم بزاف اللي يعني عطيتونا واحد الثقة، وكان عندكم واحد الصدر رحب في الأسئلة وفي الأجوبة ديالكم اللي كانت يعني في المستوى، الله يجزيكم بخير. وحنا الحمد لله دروك خدنا التجربة هذه ولينا يعني الحمد لله يعني الميدان وليتي يعني تشوف فيه شحال ديال الجوانب وشحال ديال الإكراهات وشحال ديال سميتو. كنشكركم بزاف وتنشكر.